حاجه لله الله يبارك لك. ربنا يسر رزقك حبيبي. حاجه لله ما تكسفنيش. ربنا يصلحك الحال. تعرف ان انا بقالي 5 سنين بعدي عليك من هنا، عمرك ما اديتني حاجه لله. اديك ليه وانا عارف اللي فيه على قلبك قد كده. بعدين بقالك 5 سنين بتشحت ولسه ما شبعتش ايه؟ او انت مفكر ان انا بطلع اشحت عشان محتاج؟ لا، عشان تخلي الناس تاخد ثواب. مش بالظبط كده. امال ايه؟ اصل اللي انت ما تعرفوش الناس هي اللي عايزانا. لا يا شيخ. برضه مش مصدق. انا اقول فاكر لما ربنا كرمك ورحت جبت اول عربيه زيرو من الصاله وانت ماشي تحسس بيها على الارض بالراحه كده، مش قابلتك ست غلبانه زي حالاتي كده